هلا عظامه، تدرون بيا اني فطوش السريعة واريد ادخل سباق ويا ابو الدليفري. هو بالدراجه يوصل طلبية واني بالاكل اخلص الطلبيه. خلينا نشوف منو اسرع. طبعا راح ادخل يم مطعم كريس تشيكن صاير بالكراده داخل يم مجمع الليث، ولان قالوا بصاله عوائل وتعرفون بيا اني استحي ما اعرف اكل قدام احد. بديت بالفقرة اللي أحبها. قبل ما أقول لكم، هسه نبدي بالفقرة اللي أحبها. الفنقر هذا اسمه صاج البانية. طبعا هذا أول مرة أجربه. هالمرة ماكو خاشوقة. ليش تتدخل؟ هاي عود اني داخله سباق ويا ابو الدليفري يعني ولازم اكل سريع، بس اني احب اتذوق. يعني الوضع يحتاج لبيبسي، بعد ما اقدر. انا اذا ابقى على هاي الاكلة ما راح افتهم شيء، لان طيبة كلش. خلي اعوفها واجرب غير شيء. الريزو، بما انه انا مقررة ادخل سباق ويا ابو الدليفري والاكل كلش طيب، انا اريد اجرب المنيو كله. صلصه الريزو عالميه، بس باع اشوف الجبن بطعم شوية جبن، شوية باربيكيو، شوية كله طيب. راح ابكي، فوق طيبه. عبالك هذا الجبن اللي يحطوه بالكنافه. بالنسبة لابو الدليفري خليه ياخذ راحته، ناوشني من يمك الكنتاكي، خليه اجربه بشوية حراره. مو قلت لكم اول ما فتت المطعم كخاتني ريحه spicy، ما ادري ليش. نجرب مالتهم الثوميه. من تشوفني نعسانه اعرف انه الاكل طيب. انا ما راح اقدر اكل، هاي كبيره. بس لا، انا شلون احب البرجر او شلون احسه مميز؟ شايفين هاي اللي تصير تقرط، اللي لا هي عظمه لا هي تصير بالبرجر هيك، ما شو يسموها. من تاكل البرجر هذا ما بي، معناها طيب. بما انه بالدليفري بعده ما واصل، فاني لازم افوز عليه. تعالوا نروح للكافيه مالتهم بالطابق الثالث، كريست كافيه. طبعا الاجواء هنا بالكافيه كلش لطيفة. اعرف جماعة العظامه ما يحبون هاي الحركه، بس اكو اشياء ما يصير تنأكل بالايد. هذا ال blueberry، هذا موهيتو، يعني هذا مال المثقفين، عصير مال المثقفين، بس ال classy يشربوه. طيب. طبعا جماعة العظامه يعرفون انا ايش دا اسوي. حرام حتى ما اعرف اقص. شباب، هذا ثريد بالكاكاو. يعني يصير عندي لحظة إدراك من آكل حلا، ما أدري ليش. هرمون السعادة يشتغل عندي، بس أصير هادئة. هذا صح طيب، بس هذا كلش عجبني. أنا من مفضلاتي الوافل، يعني مو كل شوية الكريب. خل آخذ وياه فراولة منه، شلون يصير الطعم. حرام عليكم، تعالوا اخذكم وياي، المكان كلش حلو. احتسي الموهيتو على الشرفة في الهواء الطلق. جت الحكومة.